السلام عليكم حبايبنا متابعين قناة فصالات فيكة، ورجعنا وياكم بكل حب وبكل اشتياق بعد ما قاطعناكم هاي الأيام. طبعا كنا بظرف كل الصعب، ورجعنا اليوم بتشكيلة فصالات صيفية انطلبت من عندي تجنن تجنن تجنن، ومثل ما تشوفون الموديلات ولا أروع. اليوم تشكيلة حديثة طبعا جديدة تجنن. ما عليكم تكملون الفيديو مثل ما اتفقنا للأخير، وتعطونا حق الفيديو بضغطة لايك من ايدكم الحلوة ومشاركاتكم للفيديو. طبعا واللي ما مشتركة ويانا بهاي القناة هسه تقدر تشترك ويانا، تفعل الجرس خاطر تجيها كل الإشعارات وتجيها كل الفيديوهات أول بأول. ودا تشوفون اليوم البنات التشكيلة كلش واو، كلش تخبل جديدة. أتمنى لكم حظ أوفر، أتمنى لكم لحظات حلوة والموفقية الدائمة، وأتمنى لكم بعد التوفيق من كل قلبي. تحياتي لكم حبايب قلبي، راح أترككم تكملون الفيديو الأخير وتستمتعون بهاي الصور الجميلة والموديلات الحديثة.